يا مساء المانجا، يا مساء الفل. عملت صينية مانجا بقى، حكاية الحكاية. صينية حكاية، والله العظيم فظيعة فظيعة كده. يعني بصوا، يعني تستاهل مثلا ايه، تستاهل 400 500 جنيه مثلا. انا عمالة اصور وايه، وعمالة مدياها بقى، يعني بصوا. فظيعة وجميلة، وبصوا يعني حاجة كده حلوة قوي في البق. يعني المانجا طبعا لا اختلاف عليها. انا بصوا يعني اول ما المانجا تطلع عايزة اعمل كل حاجة بالمانجا. يعني والله العظيم بكلمكم جد، انا متهيألي قلت لكم قبل كده يعني. كل حاجة عايزة اعملها بالمانجا. فظيعة يعني، انا لو اضطريت اطبخ مانجا هطبخها يعني. دي الكيكة بقى اللي هي توينكز. جبت 11 واحدة كيكة محشية، اللي هي محشية كريمة. جبت 11 واحدة وبرضو مش مكفي، يعني ايه، طلع الصينية برضو ايه، صغيرة عليها. يعني مش صغيرة، كبيرة عليهم. يعني يعني هيبقوا كبار كده، هتبقى هي كبيرة عليهم يعني، مش كبار عليهم. انتوا فهمتوا طبعا. بس كده هرصهم كده وافتحهم، وبعد كده هنقلهم في صينية صغيرة. حاجة كده جميلة جميلة حقيقي. يعني لا ده انت لو عندك عيد ميلاد، لو عندك حاجة، لو عندك مناسبة، اعمليها سهلة بدل ما تقف في المطبخ في الحر اللي احنا فيه، وتعملي كيكة بقى، وتعملي مش عارفة تورتة، وتعملي دي حاجة كده سهلة. بصوا، الصينية كبيرة فهنقلها بقى في الصينية الصغيرة، وفعلا هتكفي وتبقى جميلة جدا. انا عايزة احكم الكيكة، يعني احكمها كده. جميلة قوي، جميلة يعني، طعمها تحفة. بصوا دي انا خليتها كده على جنب مش مكفية، بس في الاخر هحطها برضه. هستخسرها صراحة، يعني بدل ما تتاكل كده و هافة كده، لا نحطها يعني نستفاد بيها برضه. هروح احطها على الجنب يعني. هنا عندي المانجا بتاعتي، اي مانجا انت عايزاها. يعني اي مانجا انت عندك، اي مانجا اعمليها. بصي اي نوع، مش ضروري بقى نعومي ولا سكري ولا لا، عادي جدا يعني. هقشرها كده، وهخرط بقى المانجا نفسها، وهنضربها ونعملها عصير. والقشر طبعا ما يترميش، ها، القشر ده يا جماعة بيتعمل عصير لوحده كده، والله بيتعمل عصير تحفة. ما ترميش حاجة في الزمن اللي احنا فيه ده. كل حاجة هتنفعك، وكل حاجة بتخترعيها، وكل حاجة بتعمليها وبتطلع تحفة. طول ما انتي واقفة كده بحب في المطبخ، وواقفة بتعملي الحاجة، بصي، بحب كده وبرضا. وطول ما انتي واقفة طبعا تسبحي وتذكري ربنا، والله العظيم الحاجة هتطلع حلوة. هنا سكر عادي جدا، انا ما حطيتش، انا حطيت ربع كوباية بس على العصير، ربع كوباية. وهضربهم كده يعني بص، عشان امشي الخلاط حطيت مثلا ربع كوباية مية مثلا، ما فيش ربع مثلا. يعني تعتبر مانجا صافية، انا بس عشان الخلاط بتاعي مش ما بيمشيش فيه الحاجة قوي، حطيت له يعني ايه ربع كوبايه ميه كده. انا حطيت برضو الكيكه التانية، رحت حطاها. قلت خساره برضو عشان تطلع كده، ازنقها كده معاهم كده مع اخواتها. وحطيت العصير اللي انا عاملاه عليها. بصوا انا ما انا ركناها على جنب، ولا سقعتها ولا حطيتها في التلاجة ولا اي حاجه. بصوا ركناها بقى، انتوا عايزين تسقعوها تحطها في التلاجة ماشي. انا كده عملت كله بسرعه. معايا كيس كريم جانتيه، كله فيه كل حاجه. ما تحطيش السكر بتاعه، الكريم الجانتيه الجاهز بيبقى سهل عادي. ميه ساقعه، ميه ساقعه حبه صغيره جدا، ما كملوش ربع كوبايه على الباكو، ربع كوبايه ما كملوش تقريبا. انتي حطي حبة في حبة، واضربي بقى بالمضرب لغاية ما كله بقى القوام بتاعه كده انتي تشوفيه حلو كده، يبقى خلاص. هحطه في كيس تلاجة عادي، كيس بتاعي عادي تلاجة.
وهنحط عليها بس عشان ايه يساعدني مثلا ان انا احط على الصينيه بدل ما احط كده بالمعلقه او البتاعه ديت او باي حاجه تانية. لا بصوا، لا انا كده يساعدني بس ان انا انزل بقى الكريم جانتيه فيه. بس كده انا مش هساوي ولا اي حاجه، لان انا بتاع المانجا سايحه من تحت، مش سايحه يعني، يعني برضو مش مثلا مش جيلي او اي حاجه، لا عشان تبقى جامده واساوي والكلام ده كله، لا هي كلها كده. فانا مش محتاجه مثلا انها ايه اساوي واظبط، ومش بعمل تورته انا، يعني انا المانجا تحط فيها فتبقى حلوه عادي يعني. بس كده، وظبطي الصينيه بتاعتك ومسحيها وكله، وهنجيب بقى المانجا من فوق الوش. المانجا بقى هنقشرها بقى وناخد الخرط بتاعتها. انا قشرت تلات مانجات كده كبار، ما بقولكوا الصينية دي حكاية الحكاية. وحطي بقى من فوق الكريم جانتيه كده، بس خرط يعني، خرطي خرطي حطي جميلة، طعمها عجباني جدا. ولو عايزة تعمليها في بولات صغيرة، في كاسات، في اي حاجة كده جميلة، يعني عايزة تغيري تحطيها في كاسات كده تقدميها للضيوف، حلوة قوي. ان شاء الله يكون نص واحدة كده من تحت كده وخلاص، وحطي بقى عليها الكريم جانتيه والمانجا وخلاص. يا سلام، اختراع التوينجز ده يا جماعة، اختراع والله العظيم جميل جدا مع الاختراع ده اللي انا عاملاه، مع كريم جانتيه مع المانجا تحفة. والعصير تحت بقى، العصير المانجا المركز، حاجة كده خيال. وكلي بقى وسقعي بقى في التلاجة زي ما انت عايزة، تحفة. لو الفيديو عجبكم ما تنسونيش في اللايك والشير وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد، وجربوه هيعجبكم جدا جدا. وحاجة سهلة وسريعة، حلا سهلة وسريعة. يلا ما تنسونيش كده في كومنت حلو زيكم كده، وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كان معاكم هدى سحيم.